على موتاكم يا سيدي. أيوة، ماذا قال الشيخ؟ ماذا قال الشيخ؟ لا الشيخ أنت تقول شيخ وأنا أقول النبي. وكلهم في فلك يسبحون. المحتضر يطلق على الميت حتى ولو كان ما مات. المحتضر هو حي. النوم لا تقول في المحتضر هو ميت. محتضر. اقرأوا على موتاكم لا على محتضركم. شوف بارك الله. كل داعي صح ولا لا؟ نقلد النبي صلى الله عليه وسلم ونسمع حديثه ونفهمه ونعمل به. أنا أقول لك موتاكم هذا اللفظ يكفي. موتي لا محتضر، موتاكم. نتفق ان الميت ما يسمع القرآن صح؟ ما يسمع لا كلامه. لا نتفق. لا يسمع كلامه. القول ما قال النبي، يسمع وينفع له. النبي يعلم، النبي قال لنا وأمرنا اقرأوا، هذا أمر، اقرأوا على لا على محتضركم، على موتاكم. الآن النوم هم هذا اللفظ جمع موتاكم. إيه؟ الآن النوم يطلق على النائم موتى صغرى، ميت صغرى وهو نائم حي. أنت تقول فهمك وأنا أقول قول النبي وأمره صلى الله عليه وسلم. أنت تكلمت. تمام. قراءة سورة ياسين على الميت إذا صار الحديث جيد إذا صار الحديث في كتب ابن ماجه وابن حبان. طيب أنا معك خلاص هذا تمام. جزاك الله خير. العلماء اختلفوا. تمام صح. العلماء اختلفوا إذا على قول الصحيح. العلماء اختلفوا هل يسمعوا أو لا. ولكن قراءة ياسين لا مختلف لأنه في حديث. حديث وصحيح. نعم. طيب أنا ما قلت لك شيء. تمام. أنا قلت إذا كان صحيح على يقرأ عند المحتضر لأن المحتضر الآن بحاجة إلى تقوية. أخي محتضر أخي الكريم. المحتضر قوله. محتضر قوله. لا موتاكم قول النبي. موتاكم قول النبي. محتضر قوله. قل لي إذا سمعت قولا مني ومن النبي بأيه تعمل؟ قول النبي أو بقولي؟ أنا أسأل سؤالا يعني يسيرا. يقول الله سبحانه وتعالى ما في تعارض بين قول النبي والقرآن صح؟ نعم. يقول الله إن تدعوهم لا يسمعون. نعم. إيه بس ما يسمعون. ليش تدعو؟ إذا لما قال النبي صلى الله عليه وسلم سلموا عليه؟ الرسول صلى الله عليه وسلم. ونحن في التحية ما نقول السلام عليك لا عليه، السلام عليك يا أيها النبي. لما؟ يعني لما قال النبي صلى الله عليه وسلم سلموا عليه؟ الرسول صلى الله عليه وسلم يرد السلام. إذا كيف نفهم قول الله جل جلاله إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم؟ وهذا القول في مشرك. جزاك الله خيرا. أنت على فضل وقدر وعلى تتبع عالم صح؟ نعم. يعني إذا قرأتها وصلت هذه ممكن تقرأ على قول الله، لكن حسب التعليمات هذه من البدع. قراءة يصير عند الموتى من من قال بدع؟ من قال قراءة الياسين بدع؟ فتوى كبار العلماء. علماء قراءة القرآن. من اسم الشيخ؟ اسم الشيخ أم علماء يعني جماعة العلماء لا يقبلون ابن ماجه كتاب ابن ماجه وكتب الحديث. شوف يا أخي على أنا قلت لك أن هذا هنا حسب التوجيه. فأنت تعرف وتقدر الأمر صح. هذه التعليم في هذا البلد هذه طريقة قراءة الياسين بدعة. احنا من واجبنا ننبه. والله أخي كريم يعني لا يمكن أن يكون بدعة لأن قول النبي صريح. يعني تصور أنت؟ He can speak Arabic. لا تصور أنت؟ بصحة يعني الدور دنيا تصور؟ What do you mean? تصور. ولكن بالصحة. Women not صحيح. not asking not
Personal, not only you. كتب ابن ماجه من الكتب الصحيحة؟ لا شيء، أنت لا تدري. 6 كتب من الصحيح. مثلا أنتم جئتم إلى تركيا وتكلمتم بحديث صحيح البخاري وقلت لكم علماؤنا لا يقبل صحيح البخاري، ما تقول لي؟ أنا قلت لك علماؤنا لا يقبله، أنت تقول تمام تمام. تركيا؟ هناك موضوع آخر في مسألة تكلم فيها الشيخ بن باز لو تذهب إلى وهو إهداء الثواب. بعض الذين يأتون إلى هنا في مسألة إهداء الثواب، وإهداء الثواب فيها قولين. قال الشيخ بن باز ورجح الشيخ بن باز أن إهداء الثواب لا يجوز بقراءة القرآن، وأنا أعرف الذين يزورون المقابر كانوا يقولون أنت تقول لي إهداء الثواب، تمام؟ أنت تقول علماؤك وأنا أقول قول النبي، قول النبي صلى الله عليه وسلم. لا علماء، بل لا نتكلم في إهداء، نتكلم في قراءة ياسين. أيوة. وقراءة ياسين أمر النبي، اقرأوا على موتاكم ياسين. أيوة. ماذا قال الشيخ؟ ماذا قال الشيخ؟ لا شيخ، أنت تقول شيخ وأنا أقول النبي. دقيقة. ها. نحن إذا أتينا إلى آية أو حديث، من الذي يشرح لنا ويقرب لنا؟ أولا النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم بالمقام الأول. نعم. لكن نحن بيننا وبين النبي صلى الله عليه وسلم مسافات. نعم. من الذي يبسط لنا المعلومة من حديث أو آية؟ العلماء. صحابة كرام تابعين بعد علماء. نعم. تمام. قلت العلماء. نعم. طيب العالم يقول أنت لما تقرأ ياسين تقرأها في حال احتضاره لا في حال موته. وهو نعم، وهو رأيه ولا نقبل رأيه، لأن كلام النبي صريح، لا يقول للمحتضر على موتاكم، يقول اقرأوا على موتاكم إذا مات، يعني لا المحتضر إذا مات. ماذا الفائدة إذا مات ابن آدم؟ قال النبي كذلك. هل يعلم النبي الله؟ يعلم مطلقا. Vaktiniz beraber. Yok durduk tamam. Arkadaş Trabzon'a gitmiş. احنا بطريقتنا هنا Ondan sonra. Trabzonluyum. Trabzon. ما شاء الله. احنا بطريقتنا هنا لو يجي واحد تمام. الان نسأل أنا السلام أقبل عليكم. شيخ. تمام قانونكم، ولكن هذا القانون أنت يجب أن تقبل هذا القانون. لا تلزمنا برأيك. لا يناسب قول النبي. شوف يا شيخ